السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير في احوال جيدة ان شاء الله. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين مع شي مدرسه ديال الدراري وتوجهات الكتوبه والروينه ديال الكتوبه وسيروا هنا وجيب هاد الورقة وخاص هاد الورقة وخاص هاد الكتاب وخاص هاد الكتاب. ايوا نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير، نتوما ناشطين وماشطين وفرحانين. نتوما كتشاهدوا هاد الفيديو ديال اختكم وصفات عتيقة التازية. اليوم راه قلت علاش لي ما نتقاد شوية وندور براسي شويه. المهم قديت الحاله، المهم داكشي شوية شويه. المهم انا ما كنكثرش باش ما نعيقش وكندير شوية شويه، المهم باش ايوا صافي. المهم راكم عارفين خواتاتي، اليوم قلت علاش لي ما نشاركش معكم واحد العشيوه بنينه واقتصادية والبساطه. البساطة خوتي وخواتاتي، البساطة هي كلشي، حيت الانسان البسيط كيتمشى على قد المستطاع ديالو، على قد الجيب ديالو، و التبذير ما يكونش. ومهم راكم عارفين كلشي خوتي. نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. الناس داخل الوطن وخارج الوطن، نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. و كل المغاربة فين ما كانوا، فين ما كنتو كتواجدوا، نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير يا رب العالمين. وتبارك الله عليكم، وتبارك الله على الناس ديال خوتنا الجزائريين، خوتنا المصريين، تونسيين، عراقيين، خليجيين، المهم كل دول العرب. I love you، I love you من القلب ديالي. وكنشكركم اخوتي على الكومونتيرات زوينين، كتفرحوني كتشجعوني والله القسم، كتفرحوني والله. ما كنلقى شي commentaire زوين وكنلقى زعما يعني كنقول شوف دابا خوتي ما كنعرفهم ما كيعرفوني، خوتي في الله في الله مساكن دايرين مجهود معايا، واقفين معايا ومسانديني وكيشجعوني، وكنشكركم بزاف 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 والله. يعني اش غادي نقول لكم، المهم راكم هكا في القلب في القلب في القلب، والله يسهل عليكم والله ينوركم والله ييسر اموركم يا ربي يا كريم، الله ييسر اموركم. الناس اللي كيعانيوا من الامراض كنقول لكم الله يشافيكم والله يعافيكم والله يسهل عليكم والله يقعد وسادكم. واللي مقبله على الزواج ولا خويا ولا اختي، الله يكمل عليكم بالخير يا ربي والله يسهل عليكم. واللي باقا ما والداش وكتسنى في شي مولود يجيبوا ليها الله ان شاء الله في اقرب وقت، والله يحل حزامك اختي والله يسهل عليك والله يبيض سعدكم. المهم باش ما نطولش عليكم، يلا معايا تشوفوا اختكم شنو غادي توجد. كما كتشوفوا انا دابا كنحك مطيشه خوتي خواتاتي، البنات الزوينات الغزالات الفنات كتشجعوني، سير الله يبيض لكم السعد يا ربي يا كريم، الله يسهل عليكم الخوت والخواتات كاملين ان شاء الله. هاد الدعوات من قلبي وربي عالم. هاد نهار الجمعة الله يبيض سعدكم والله يسهل عليكم يا ربي ويعطيكم سيدي ربي كل ما كتمناو في حياتكم. اللي باقي ما مشاركش معايا في قناتي اخوتي، كنقول لكم مرحبا بكم، مرحبا والف مرحبا ومليون الف مرحبا. خلوا لي الاشتراك ديالكم اخوتي وضغطوا على داك الجرس، ضغطوا عليه حتى يطلعوا لكم واحد جوج ودينات في الجناب، باش ان شاء الله كل نهار نوجد لكم الجديد، كل نهار الجديد. حيت ما كنلقاش شي وحدين، ما كنلقاش خوتي مشاركين معايا في قناتي ولا ما يعني الفيديو ديالي ما طالعش، صافي كيجيني العجز. كيجيني الملل باش ندير فيديو واحد اخر ونلوحو لكم باش تشوفوه. يعني وباش كنلقى شي فيديو ديالي طالع مزيان في الاشتراكات وفي المشاهدة وفي les likes، كنقول ضروري خصني ما نغبرش على خوتي وخواتاتي، ضروري خاصني نوجد لهم الجديد، ضروري ضروري. هادشي اللي كاين اخوتي. كما كتشوفوا دابا انا كنحك مطيشه طوماط المغربية، هي الوحيدة اخوتي اللي رخيصة في السوق، الخضرة كلها غاليه. اي والله يرزقنا ورزقكم الصبر والقناعة يا سيدي ربي الحبيب. ايوا خليكم معايا. المهم هنايا خوتي خواتاتي سلقت السباغيتي، سلقت سباغيتي كما كتشوفوا راه صفيتها دابا. وهنايا خديت كما كتشوفوا 5 ديال المطيشات، غسلتهم بطبيعة الحال. وهنا واحد البصيله صغيرة كما كتشوفوا، واحد 2 ريوس ديال الثومه حتى همايا وصافي. وهنايا غادي نحك دابا مطيشه، غادي نقطعها على جوج. المهم كل واحد خيرو في دارو، كل واحد الحمد لله والشكر لله الخير موجود الحمد لله. يعني انسان كيتمشى على قد المستطاع ديالو وصافي، يعني ماشي بضروري ان خاصو ديك الحاجة، خاصو يدير مجهود ديالو باش يوجدها. يعني داكشي انسان يقضي بداكشي اللي عنده، داكشي اللي عنده في دارو يقضي به، فهمتوا؟ هو هذه هي المراة المغربية، داكشي اللي عندها في دارها كتقضي به، ماشي كتسنى راجلها حتى يجي من الخدمة عاد تقول لي عطيني باش نجيب هادي ونجيب هادي، ولا راه خاص هادي وخاص هادي. لا، خاصها تقضي بداكشي اللي عندها في دارها، ويجي راجلها من الخدمة يجي يلقاها موجده ليه عشيوه ولا غديوه ولا فطير ولا goûter، داكشي اللي عندها واللي كيتواجد عندها في بيتها. حيت ما يمكنش الكوزينة ما يكون فيها والو، ضروري الكوزينة فيها يعني فيها الخير والخمير كما كنقولوا. يلا خوتي خليكم معايا نحط مطيشه ونرجع معكم. دابا خوتي كنحك البصله، انا البصله كنحكها ما كنشلضهاش باش ما تبقاش باينة، باش تطلق ديك البنه وصافي. عرفتي البنات ضرتني يدي بالحكان. ان شاء الله يسهل سيدي ربي وناخذ ديك الماكينة ديال اللي كطحن شي ديال الربيع ومطيشه والبصله ان شاء الله. دابا خوتي غادي نحك الثومه، غنحك واحد 2 ريوس ديال الثومه، هما اللي عندي بصراحة، مبقاتش عندي الثومه، ان شاء الله نخرج ونجيب الثومه. دابا خوتي غادي ندير الزيت، صراحة الزيت حتى هي دارت faillite البنات، دارت faillite. شحال من حاجة خاصني نتقداها دابا حتى راس الشهر ان شاء الله عاد يمكن ليا ثاني نتقدى داكشي اللي خاصني ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم هنا درت الزيت، غادي ندير البزار بركة، غندير الخرقوم البنات، على فكرة نسيت ما قلت لكم. المهم اخوتي ما بقيتش ساكنة في هذاك البيت اللي كنت ساكنة فيه مع الجيران، تحولت لواحد السكينة عطاتها ليا اختي الله يجازيها بخير، يعني كارسونيه بحال قلتو 2 بيوت وكوزينه. المهم بابي بوحدي. المهم هنا درت التحميره ودرت الخرقوم ودرت البزار، وعندي واحد الضويمه ديال الزعفران طلق البنه. حتى الغدا ان شاء الله خوتي، ان شاء الله الرحمن الرحيم. وغادي نوريكم السكينة ديالي ان شاء الله، باش من حيت الا جيت نوريكم السكينة والفيديو ديال الماكلة وهذا ما عادش يقد سميتو، ما بغيتش نطول عليكم، فهمتوني البنات؟ صافي، دابا غادي نردها تشحر وغادي نزيد واحد شوية ديال زيت العود، صافي، وغادي ندير الربيع. خليكم معايا خوتي مشوفين. كما كتشوفوا دابا البنات، غادي نشعل عليها البوطه، نخليها تشحر على خاطر اخوتي. كما كتشوفوا خوتي خواتاتي البنات الزوينات، درت الربيع وزدت واحد شوية ديال واحد معلقه كبيرة ديال المطيشه، مطيشه la sauce مطيشه، وزدت معلقه صغيرة ديال الهريسه باش كتجي la sauce بنينه. شوف كما كتشوفوا، دابا بقات ليا غير سباغيتي. ما كتشوفوا خوتي، انا دابا درت سباغيتي، تنحركها هذا. بشوية بشوية، عرفتي واحد الريحة طالعه البنات زوينة بنينه. انا من عشاق les pâtes، شي ديال المعجنات عزيز عليا. واللي عندها الفرماج يمكن لها دير الفرماج، تحط الفرماج. انا ما عنديش فاكتفيت غير بالمطيشه. اللي عندها الطون، هاي فكرتوني البنات، عندي الطون، عندي الطون. صافي، انا حركتها دابا مزيان. دابا غادي ندير الطون. البنات انا كندير هاد الطون هذا زوين وما غاليش، رخيص. كما كتشوفوا كنقطع دابا فيه قطع طريقات باش يطلق البنه صافي، وكيجي زوين مع هادشي ديال les pâtes، هادشي ديال les salades. المهم البنات راكم عارفين، امهات راكم عارفين. نتمنى يعجبكم الفيديو اخوتي، كنتمنى يعجبكم الفيديو ويعجبكم المحتوى ديالي ونعجبكم انا وتولفوني نولي عزيزه عليكم. ياك صافي، دابا نحركوها عاوتاني. ها هي تشحر كيما سباغيتي. نتمنى تعجبكم البساطة ديالي. هذا هو عشانا ديال اليوم. صافي هادشي اللي كاين. يلا خليكم معايا دابا. صافي هنايا المهم كينتهي الفيديو، خليكم معايا تنسالي نحطها في طبسيل غطر ديال التقديم ونرجع معكم. Bisous. صافي، هنا كيف ما كتشوفوا البنات الزوينات الغزالات، هي هذه les pâtes اللي وجدت، اللي طيبت، هي هذه. جات بنينه وغزاله وفنه البنات. ايوا الله يعطيني الصحة حيت طيبتها، وانتم اخوتي خواتاتي حقكم في الجنة ان شاء الله يا رب العالمين، نكونوا فيها جميعا. يلا اخوتي، غنخليكم ان شاء الله، تلقاكم فيديو واحد اخر بصحة وسلامه يا رب العالمين. يلا باي باي.